هذا الفيديو. على بالي طولتها عليكم وتوحشتوني وتوحشتوا فيديوهاتي. نقول لكم اني رجعت لكم، وبربي ان شاء الله هذه المرة ما نزيدش نخليكم. بلا ما نطول عليكم راح نديكم في فيديو اليوم في vlog لسطيف العالية. ما شاء الله يا البنات، وش نحكي لكم وش نخلي، فيها مناظر جميلة وفيها اماكن سياحية، فيها وين اماكن اللي تقعدوا مع العائلة ديالكم. وراح نديكم للمحل ام لوجين. بصراحة نتمنى لكل وحده تزورو، بصراحة كي تدخلوا له راح يعجبكم بزاف. فيه بزاف حوايج، فيه الوسائد اللي تحطهم، الديكور وكل الالوان، فيه الاواني طبعا، الاواني بكل ما تحتاجه المرأة في بيتها، فيه الورود كما راكم تشوفوا. شوفوا الوسائد للديكور تاع الفتيات ولا تاع ال canapé بكل الالوان والاشكال، ومعاهم تحبوا وحدهم ولا تحبوا معاهم ال nappe ديالهم. وهذه الرجوحة وال tapis وكل ما تحتاجه الامرأة في بيتها تلقاه هنايا. ما شاء الله صراحة راح يعجبكم بزاف، وال prix تاعها معقول، في اسعار في المعقول. ما شاء الله انا عجبني بزاف المحل. شوفوا البنات هذا ال service. البنات راني نحاول على قد ما نقدر نزومي لكم على السعر الاسعار باه تشوفوا، ان شاء الله يكون باين للسعر. هذو الوسائد مانيش شافي عليهم شحال قالت لي السعر exact، لذا نسيت شوية. شوفوا لي هذا الورود وجمال هذا الالوان ما شاء الله. جولة البارك مول، درت لكم شوية مقتطفات ان شاء الله ينال اعجابكم. شوفوا لي جمال هذا المنظر شحال باهي. هنا هذه هي الدخلة تاع بارك مول. كما راكم تشوفوا فيه بزاف مطاعم، مطاعم تقليدية، مطاعم عصرية. كما راكم تشوفوا هذا مطعم تقليدي، كاين مطاعم تاع بيتزا تاع الأطفال. ولهنا نكونوا لحقنا جزء الألعاب، الأطفال والكبار بكل الأعمار، كل السن. ان شاء الله يكون الفيديو خفيف ظريف عليكم، وان شاء الله ينال اعجابكم. ما تنساوش دعمي باشتراك في القناة وتعليق جيد وتشجعوني ب j'aime. ان شاء الله حنزيد ندير لكم بزاف les vlogs. ولهنا راح نديكم معايا في جولة في شوارع سطيف الباهية، ما شاء الله. كلها مناظر خلابة، خضورية، كلها جمال المناظر في أي حي في سطيف، الله يبارك. جولة كانت في القمة. إن شاء الله كامل تزوروا سطيف. ونخليكم، وصلنا لنهاية الفيديو، وإن شاء الله ينال إعجابكم الفيديو. ما تنسوش دعمي.